وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. Assalamu alaikum everyone, welcome to Voice of Hazara News. Please subscribe Voice of Hazara News and press the bell icon, turn on the notifications so that you will receive videos and updates from Voice of Hazara News. أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته
هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العلي العظيم در ظهور آقای امام زمان علیهم السلام و سلامتیان حضرت صلوات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا
قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. جميل. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. الله ما شاء الله. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. ما شاء الله. الله أكبر. ما شاء الله. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. الله جميل. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا وكان الإنسان عجولا وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين وجعلنا الليل والنهار فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة وجعلنا آية النهار مبصرة وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم
ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك اقرأ كتابك اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك اقرأ كتابك اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا
الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم بالصلاة ما شاء الله عليه تمام احسنت. وبه ونفع الله عليها صلوات الله سلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لعنة الله عليه بسم الله الرحمن الرحيم يا رحمن يا رحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير الله ما شاء الله وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل الله ما شاء الله وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل الله جميل ما شاء الله الله أكبر وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا
فإذا وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لهم الكرة عليهم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. الله أكبر ما شاء الله جزاك الله أحسنت. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش
صوت ما شاء الله. أحسنتم طيب الله أنفسكم جزاك الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لعنة الله عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا. الله ما شاء الله. لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. ما شاء الله. جميل. الله. والعاقبة للمتقين. ما شاء الله. من جاء بالحسنة فله خير منها. ما شاء الله. أحسن. ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات الله. ما شاء الله. عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. الله. ما شاء الله. جزاك الله. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا. ما شاء الله. لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. الله. ما شاء الله. أحسن. ما شاء الله.
ما شاء الله. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. ما شاء الله ما شاء الله. الله ينصرك ما شاء الله. والعاقبة للمتقين. الله ما شاء الله. اللهم اجعلنا من المتقين ما شاء الله. من جاء بالحسنة فله خير منها. من جاء بالحسنة فله خير منها. ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات الله ما شاء الله. عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. ما شاء الله ما شاء الله. ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسن طيب الله ما شاء الله جزاك الله. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله ما شاء الله. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. الله ما شاء الله.
أحسن جزاك الله إن الذي فرض عليك القرآن لردك إلى معاد قل ربي أعلم من جاء بالهدى الله ما شاء الله قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين الله ما شاء الله ما شاء الله وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين ما شاء الله ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك ما شاء الله ودع إلى ربك ولا تكونن من المشركين ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله لا إله إلا الله ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه
على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. ما شاء الله ما شاء الله. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. ما شاء الله. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. ما شاء الله. أحسنت. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنما
يا رب ما شاء الله فوقاهم الله شر ذلك اليوم الله ما شاء الله فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا ما شاء الله فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا الله ما شاء الله وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا ما شاء الله متكئين فيها على الأرائك ما شاء الله متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ما شاء الله صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم أحسنت سيد الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. وكان الإنسان عجولا. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. وكان الإنسان عجولا. وكان الإنسان عجولا. وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين. وجعلنا الليل والنهار آيتين. فمحونا
وجعلنا آية النهار مبصرة وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك اقرأ كتابك
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم بالصلاة ما شاء الله عليك تمام. احسنت. عذاب جهنم خالدون لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون الله جميل ما شاء الله لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون الله ما شاء الله أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون الله ما شاء الله أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون الله ما شاء الله ما شاء الله قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين الله
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. ما شاء الله. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. ما شاء الله. الله ينصرك. ما شاء الله. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. الله أكبر. ما شاء الله. الله الله الله. ما شاء الله. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله. ما شاء الله. وهو الحكيم العليم. الله أكبر. ما شاء الله. وهو الحكيم العليم. ما شاء الله. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. الله. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله ما شاء الله. وهو الحكيم العليم. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد.
please subscribe Voice of Hazara News and press the bell icon, turn on the notifications so that you will receive videos and updates from Voice of Hazara News.